وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. هيدي مش مجرد آية تتلى، هيدي فلسفة حياة. تعرفي إنك تكوني ضيفة على الأرض، بتمري بخفة، بتتركي أثر ناعم من دون ما تتركي ثقل الغضب والكبر والحكم والنميمة والظلم. تمشي هونا يعني أن تكوني في قلب الحياة، في العمل، في العلاقات، وسط الزحام والضغوط، بس من دون ما تبتلعك الفوضى. إنك تكوني حاضرة من دون ما تغرقي، إنك تعيشي من دون ما تتسارعي، إنه ما تضلك عم تركضي ركض ركض ركض. وكل مرة بحاول حدا إنه يستفز هدوءك أو يختبر اتزانك، بدي إياك تتذكري إنك ما بتحتاجي لتثبتي شيء، لأنك بالأصل منسوبة للرحمن، بتحملي من نوره ما يكفي لتمشي بهدوء حتى وسط الضجيج. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. هيدي مش دعوة للانسحاب، هيدي إعلان عن نضج عاطفي وسمو روحي، لأنه السلام مشتق من الإسلام. السلام هون مش استسلام، هو اختيار، وعي، قدرة على إدارة الغضب، فك الارتباط عن الدراما. هيدي لحظة تربية داخلية بتذكرك إنه القوة ليست في الرد، بس القوة إنك أنت تبقي متصالحة مع حالك رغم ضجيج وسوء ظن الآخرين. تمشي هونا يعني أن تسكنك السكينة وتترك العالم يعصف وأنت ما زلت ثابتة كجذر نور يعرف إلى أين يعود.